يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب ارحمنا يا رب. زغزوغ تعب، انا زغزوغ تعبت خلاص. ابو الزغازيغ تعب. اهدى هدي اعصابك بس يا عم زغزوغ. يا عم زغزوغ تشاهد يا عم زغزوغ. شاهد. ايه ده يا عم زغزوغ؟ انت تشاهد. مين يلا؟ انا بندق يا عم زغزوغ. ده بندق؟ انا ما طلبتش بندق النهارده، انا مش هاكل لا بندق. لا اسمي بندق، اللي انت كل شويه تسالني اسمك ايه اقول لك بندق. انا شفتك قبل كده وسالتك قبل كده يا دي خزاب. انت مين يا ترى؟ يا انت عم مين؟ تشاهد الحق نفسك. انا بندق يا عم زغزوغ. ايوه بندق مين ابن يعني؟ فايزه اللي انت كنت بتخش معاه الجمعيات يا عم زغزوغ. يا لهوي على سنين السودة. انت طالع تفضحني لا يا عم في زغزوغ يا عم ده جمعيات. جمعيه. لا لا يا عم زغزوغ. انت بتقول لهم ان انا بخش لا جمعيات؟ انت اللي كنت بتمسكها يا عم زغزوغ، ما بتخشش جمعيات. لا ايوه احترم نفسك. حاضر. انت الفلوس تترمى تحت رجلك كده يا عم زغزوغ. ايوه اسمعوا حياتي المحترمة. سووا حياتي. لا لا يا عم زغزوغ ما حصلش ابدا. احكي لك. انت تعرفوا؟ جاي معايا. عاوز الشرازيم. يا الله يا الله. يا ابني ما تخوفوش يا ابني، راجل حاضر. كبير. حاضر. اهدى يا عم زغزوغ. يا مين ده يا ابني؟ لا ما تخافش يا عم، ما تبصليش كده، بص بعيد بص بعيد. امشي بعيد امشي بعيد. ما تخافش ما تخافش. تقولوش بخ بقى تقولوش بخ. اهدى يا ابني. معلش يا عم زغزوغ، معلش يا عم زغزوغ، بس يا عم زغزوغ. انت مين يا ولد؟ انا حنتوسو. ايه؟ حنتوسو. انا سمعت الاسم ده قبل كده. ستوب بقى كده، شوف كده، انا سمعت الاسم ده قبل كده. اقعد ساعة بقى انت كده. ثانية بس ثانية، انتوا بتستعجلوني كل مرة. انا فاكر سمعت الاسم ده من حوالي كده يجي 65 67 سنة. انا فاكر اسم حنتوشو ده كويس. ايوه فاكر انت حنتوشو لما كنا مع بعض في الجيش؟ يا عم زغزوغ ده عنده 20 سنة يا عم زغزوغ. ما هو كلب، هو صغير. هو انت فاكر لما احنا كنا مع بعض في الجيش؟ مين؟ انا كنت معاك. مش انت محسن؟ يا دني يا عم زغزوغ، انا بندق يا عم زغزوغ. يا ابني بندق مين يا ابني؟ ما طلبتش بناتي انا النهارده. لا اله الا الله. يا رب ده اللي بيحصل فيا ده يا رب. خلاص يا عم يا زغزوغ. رب ربنا يرزقني حصل خير يا عم. بفايزة حصل وبندق. خير حصل خير. يعني انت في الاخر مين عشان اعرف الناس بيك يا ابني؟ حنتوسو. اسمي حنتوسو. وفي حد محترم بني ادم زينا كده اسمه حنتوشو؟ الله يسامحك يا عم زغزوغ. الله يسامحك. يا ابني انا ما بشتمكش يا ابني، انا بوبخك يا ابني، انا بوبخك. حاضر يا عم زغزوغ. الله يسامحك. تشي على دمك شويه وشوف لك اسم حلو حاضر. زي بندق يا زغزوغ كده. اسم على مسمى. تامر هجرس انت يا عم زغزوغ. تعرفوا؟ انت جاي لنا ليه؟ عم زغزوغ انت الولا جالنا على القهوه قال لنا تعالوا عم زغزوغ عايزكم. انا ولا لا الولا هو اللي انت اللي بعته عم زغزوغ. افوت مين يا ابني؟ ما عنديش قهوه ربنا. عم زغزوغ احنا ربنا ما اشتريت قهوه انا. الحمد لله. انا اخر مره قعدت على القهوه كان من 48 سنه. من 48 سنه. ايوه قبل ما يخترعوا يعني يا عم زغزوغ فاكر لما قعدت على القهوه من 48 سنه ومش فاكرنا في الثلاث ثواني اللي احنا قاعدين فيهم؟ يا ابني انا راجل عجوز يا ابني، هو بيكلمني كده ليه؟ مش عارف ما اهدى كلمني عليه كده اهدى ليه؟ ما تزعلوش. يا ابني ما عم زغزوغ يا حكينا لي على زغزوغ. أنا آسف، أنا بص يا عم آسف. زغزوغ ايه ده يا عم زغزوغ انت جبتنا ليه دلوقتي؟ يا ابني انا جبتكم يا ابني. احنا جينا ليه؟ طيب مين اللي فتح لنا الباب يا عم زغزوغ؟ افتكرت انا ذاكرت ليه؟ بوم ذاكرت ليه؟ بوم افتكرت. اصل انا يا اولاد كنت قاعد كده قعدة شفا، صح. وانا قاعد مع الجمهور بتاعي الفانزي يعني. خلاص اللي هم كل مره يعملوا لي سبسكرايب وينزلوا يعملوا لايك وينزلوا تحت يكتبوا كومنت حلو. صح يا اولاد؟ صح اهو. شايف البنت الحلوه اللي هناك دي بتعملي باي باي؟ دي فانزي ها؟ اسمها ايه؟ بس احترم نفسك يلا. يا عم زغزوغ ما بسألك على اسمها يا عم. لكش تعمل الفانز بتاعك. حاضر. عايز له اشترازين. المهم المهم فبقى ايه؟ كنا بنقول ايه؟ جبتنا ليه يا عم زغزوغ؟ افتكرت. فبقى ايه كل شويه اقول طب يا واد يا زغزوغ يا صغنن انت يا حلو وانت كل اوعى يا عم زغزوغ اوعى يا عم زغزوغ. اخوفك ايه انا انت كمان. خلاص يا عم كمل يا عم زغزوغ. بندلعك يا عم زغزوغ. قول يا واد يا زغزوغ صح. يا واد يا زغزوغ يا زغزوغ يا صغنن. انت كل مره تقعد مع الفانز بتوعك لوحدك. صح. ودي اسمها ايه؟ دي اسمها ندالة. اسمها خلوه. ما خلوة. اقعدش انا والفانز لوحدينا كده.
يعني يبقى سلسنا الشيطان، قلت اجيب 2 شياطين زيكم وقاعدين معانا يحلوا لنا القعده، ولا انت رايك ايه يا اساس أكيد. رجيم؟ حلو كده. لا حول ولا قوه الا بالله. ماشي يا عم زغزوغ. فايزه افتكر انت فايزة. فايزه وانت أيوة. بندقها خلاص. فايزة. المهم كمل. انا بقى جبتكم النهارده يا اولاد اه. عشان احكي لكم قصه حصلت من زمان شويه، مش من شويه قوي يعني، من شويه صغننين. من قد ايه كده يا عم زغزوغ؟ يعني انا اتذكر كده نزلت من حوالي 98 99 سنه عند عم عبد الصمد اللي تحت البيت. اه. عمك عبد الصمد ده كان بيبيع جرايد خلاص، فكان عنده جرايد كده، فاخدت جورنال وانا بقى ايه قلت اقراه بقى عشان اتثقف. اكيد هتلاقي. بسم الله ما فتحت شاء بقى، ما تقاطعنيش وانا بتكلم. حاضر حاضر. هقول لامك لا لا عيب يا عم زغزوغ. وانت هلا هبلغ عنك. ليه احترم يا نفسك. عم عملت ايه؟ اهو. انت طيب، انت شكلك طيب والله شكلك طيب. ربنا يخليك. المهم فبقرا بقى في جورنال الحوادث لقيت قصة شنيعة، قلت اجيبكم عشان اخوفكم مني واعرفكم ان انا راجل خطر. اوه. انا راجل خطر حصل. خلاص. المهم قبل بس ما ابدا واحكي لكم على القصة الشنيعة دي، كل واحد طلع ربع جنيه. ليه يا عم؟ يا ضريبة، ضريبة ايه يا عم زغزوغ؟ ضريبة سماع. طب يلا احنا عدم نرجع سماع. القهوه. استنى على منك، هو بتدخل الاستوديو زي تلوق ولا ايه؟ صح. صح. المهم قبل ما احكي على القصه دي انا هاخد منكم ربع جنيه، خلي بالك. هديك 2 مش جنيه يا عم هاخد زغزوغ. مش هاخد من الناس الحلوين دول. اللي ما يعملش سبسكرايب هيعمل ايه؟ سبسكرايب تفتح شويه كده وتلاقي زرار احمر اسمه ايه؟ سبسكرايب صح؟ تك عليه، تخش كده شمال شويه او يمين شويه على حسب خلاص، وهتلاقي علامه كده اهو، تك عليها من غير ما تعرف دي اللايك على فكره السوداء، انا عارف كل حاجه. تنزل بقى تحت شويه، تحت كده شويه هتلاقي بقى الكومنتات، تديني كومنت حلو، تديني ايه؟ كومنت حلو، كومنت كده تقول لي مشى يا عم زغزوغ، ولو بتفرج بالنهار هتقول لي ايه؟ سبح يا عم زغزوغ. يا عم زغزوغ انت جبتنا ليه يا عم زغزوغ؟ يا ابني اسمع يا كمل ابني. حاضر. انا ايه؟ العيال دول تكتبوا لهم حاجه في الكومنتات، انا بس ما تعمل لهمش لايك، انا بس خلاص. نعم. انت واخد مننا فلوس. يا عم اتكل على الله يا عم، انا مش هطلعك من هنا. يلا باي باي، واستنونا عشان هنعمل باي باي. ايه هو هتعمل باي باي؟ يلا ما تمشيش، استنى انا هخش في المقدمه بتاعتي على طول واحكي لكم الحدوته الرهيبه بتاعت النهارده. خلاص عمل بس مد العيال دي على تموت وارجع لكم تاني. يلا اللي استنوني، يلا بينا. يلا بينا صح. يلا. في يوم، في شهر، في سنة، أنا مش بغني، أنا بس إيه بعرف الناس أيام الأسبوع والشهر والسنة. بس فعلا لازم تعرف. المهم مش مستنى ولا أطلع قدام شوية ولا عشان أطلع في الكاميرا لوحدي، محدش يطلع من بص هناك، أنت بص هناك. في يوم من الأيام وأنا كده بتفرج على الجرايد بتاعت زمان كان فيها خير. المهم اللي حصل بنقرا في صفحة الحوادث الاقي لك خبر غريب، يقول لك ايه بقى؟ راجل محترم يقطع مراته قطعا ويدوبها في مادة كيميائية ويرميها في الزبالة. ده كده راجل محترم يا عم زغزوغ. انت متاكد ان هو راجل اساسا؟ هو مكتوب كده في الجورنال. راجل محترم، انا ما اعرفش. هو يعني هو اللي كاتب راجل محترم. انا راجل ساذج ما اعرفش الصراحه، هم قالوا لي كده، هم قالوا لي راجل محترم، بس هو راجل ابن 60 و70. خلاص يا عم زغزوغ ايه؟ حصل. انا لسه ما اتعشمتش انا يا ابني، انا لسه انا راجل هادي يا اسطى. صح. المهم يقول لك بقى الراجل المحترم ده عمل ايه؟ كان راجل غلبان وماشي جنب الحيط، فالراجل بقى كل يوم الصبح يصحى من النوم يغسل وشه ويلبس هدومه ويروح الشغل، يرجع من الشغل يلاقي مراته في وشه، يوم يعمل ايه؟ ما تبصيليش خلاص انا بخاف. حاضر. يلاقي مراته في وشه، يوم يعمل ايه؟ عادي ياكل وينام، يصحى تاني يوم يروح الشغل. وفضل على الحال ده بقى يجي قيمة 8 9 10 12 سنة كده، لحد ما في يوم قاعد يتشافى هو ومين؟ هو مراته. لا هو والشيطان، وفي قاعد يتشافى مع مراته يا ابني الكلام ده كان زمان ايامنا يا ابني. صح كلام. هو والشيطان، فالشيطان قعد يوسوس له، قال له ألا ما تيجي تتاجر في الممنوعات.
دي بتكسب حلو. لا الفلوس اللي جايه منها هتبقى احلى. فالراجل سمع كلامه، فقوم بقى ايه، الراجل بدا يشتغل في الممنوع. انت بتعمل ايه يا ولد؟ بعد ركز معايا يا ابني انا بكلم نفسي ركز معايا وانا جاي بكلم من الشوارع ولمك عشان في الاخر تسيبني وتديني ظهرك وتمشي كمان. حاج عليا. سيبك منه يا عم زغزوغ. حبيبي انت ابني. المهم الراجل ده بقى ايه، ثواني بس اقعد بالشركه دي. الراجل ده هو قاعد في قعدة شفا مع الشيطان وشوش له وقال له يا عم الحاج اشتغل في الممنوعات تكسب حلو. فالراجل اشتغل في الممنوعات، سمع كلام على الشيطان طول كده مفيش مقاومه. هو الشيطان له تأثيره برضه، الشيطان له تأثيره. طبعا. كده انت عارفه كويس. المهم فهي أثر عليه. يقوم بقى الست الغلبانة اللي عايشة معاه تقول له لا يا حنفي، لا يا حنفي، أنا ما بحبش الحاجات دي، حرام بلاش منه. وصحيح يقول له والله حرام ايه؟ يغور الحرام والله، هو الحلال مكفي عشان الحرام هيكفي؟ المهم الراجل بقى ما بقاش سامع كلام مراته. الست كل يومين تتخانق مع الراجل خلاص، وبقى ايه تسيب له البيت وتمشي. تقول له لا يا عم انا مش عايز اعيش معاك، انت راجل فلوسك حرام، انا هسيب لك البيت وامشي. بنت اصول والله. ايوه محترم، انا عارف. ما تقاطعنيش بعد كده لو سمحت. وانا بقول لك انت كمان ما تقاطعنيش. انا هنا البطل، انا هنا البطل الون لوحدي. انتوا جايبكم معاكم برش، انتوا معاكم برش. نشيتوني وانا مشيت. سابت البيت ومشيت يا عم. ايوه شفت انا جايبك ليه؟ صح. انت انا افكرك واد نزيه انت وناصح وفاهم. وكل شويه يا اخويا يا استغفر الله العظيم يا رب، خليه ابص لي النبي، خليه ابص لي بص الناحيه الثانيه. المهم بقى كل يومين الوليه تغضب ويجي الراجل الخايب ده يروح يجيبها. كل شويه رايحه تغضب رايح جايبها، رايحه تغضب رايح جايبها. المهم الراجل زهق قال لك ما انا مش معقوله يعني ابقى راجل حرامي قد الدنيا وكل شويه اروح اجيب مراتي من عند ابوها. ففي مره من المرات يا ولاد انا ماشي اقول لك كلمه سر، حاجه سر عيب. ايوه بس في مره من المرات خلاص انت بنحكي لك ايه، هحكي لك قصه عيب ولا ايه؟ ما تحترم الشيخ وخلينا فيه. كمل. في مره من المرات خلاص وهم بيتخانقوا مع بعض، الراجل بقى الشيطان بقى كان مدبر له بقى فكره جهنميه ما تجيش على دماغ الشيطان نفسه. عارفه؟ سبحان الله. المهم بقى قال له بقى يا دي حنفي، هو مش حنفي الصراحه بس انا ناسي اسمه اللي كان في اليونان، فانا بقول لكم كده خلاص سامحوني بقى في الكلمه تكون ناسي القصه اصلا. لا والله انا هجيب لكم كلها بتاع سنه 28. المهم بقى ايه، الراجل بقى عشان الناس بقى ما تسيبناش وتمشي، استنى على اللي ماشي ده خد هنا اقعد على الكنبه استنى اسمع لي. والله احنا مستعجلين. المهم الراجل بقى جه في مره بقى والشيطان بقى دبر له بقى مكيده حلوه. قال له بص احنا نخلص منها. ازاي نخلص منها؟ المهم قال له ايه، بص يا عم الحاج احنا نجيبوا الوليه دي خلاص ونذبحوها، سهله دي. قال له سهله، وبعد كده في البانيو نحطوها، مش محتاجه فكاكه دي. هو كان في بانيو زمان يا عم زغزوغ. يا عم هو كان عنده ديش كده كان مسميه بانيو، انت هتقف على الواحده ولا ايه؟ ايه بني ادمه مش فرخه. هو ذبحها وحطها في البانيو، هو حسبي الله ونعم الوكيل في امه، زمانه بيتشاف في نار جهنم دلوقتي. كلب اصلا كمل يا عم زغزوغ. ربنا ياخده. المهم وبعد كده حطها في البانيو يا عيني يا قلب امك انت خلاص. بس الراجل هيتصرف الوليه ازاي؟ المهم بقى الراجل تقريبا كان شاف فكره جهنميه كان في التلفزيون زمان ان في ماده كيماويه اموت واعرف بتتباع فين، ولا حد بس يدلني على اسمها يجيبوها. هتعمل بيها ايه يا عم زغزوغ؟ تسال ليه؟ اصبروا ده انا عندي فرختين حلوين وراهم وهاكلهم على العشاء النهارده، اصبروا بس. المهم بقى ايه، الراجل بقى جاب الماده الكيماويه اللي انا نفسي اعرف اسمها ايه، قام جاي بقى حاططها على الوليه الغلبانه الميته دي. الوليه اتفككت حتت كده يا عيني، يا قلب امك والله يا قلب امك. قام بقى الراجل كان مرتب كويس، كان ممشي العيال عند جدتهم لازم ايوه عشان ياخد راحته بقى في المكيده اللي بيعملها دي. قام بقى ايه، الوليه اتفككت حتت برضه معلش برضه عنده غشه في البيت، يعمل ايه قام جاي متصل بواحد صاحبه خلاص يجي يجيب العربيه بتاعته ولا مع حاجه كده فيها صندوق عشان يحط الوليه فيه ويروح يرميها. فصاحبه ده بقى جاله خلاص. بس هو الراجل كان عامل ايه بقى؟ الصحاب الاصيله.
ايوه يا ابني. الصحاب بتوع زمان. صحاب ولاد الكلب دول، هم دول صحاب ولاد الكلب، بيقفوا مع بعض في الاجرام. صح. ايوه. المهم الراجل ده بقى ايه؟ جايبين الكياس السودا دي، عارف. حاطين الولية يا عيني في اكياس ولف، الرقبة في اكياس ولف، البتاع دي في اكياس ولف، دي في اكياس، لا حط الولية يا عيني كلها في اكياس، حطها في التروشات وراح رماها في المشرف. عايزين نجيبوا اكياس يا صاحبي. يا ابني اصبر يا ابني انت بتجيب الدبر لي. هو كمل عم زغزوغ. المهم حطوها في اكياس يا قلب امك خلاص، وكان بقى الراجل اللي معاه الصندوق في عربيته ده ونقلوها رموها في المشرف. مين؟ رموها في المشرف انا عندك مين المشرف دي؟ المشرف يا ابني اللي بيرموا فيه الشرف ده. مصر. هو انا ولا دايما بتحرجوني معكم هو فين عم زغزوغ؟ انت لسانك راح. المهم عشان ما نمشي منكم انا شويه، هنام بس وقت نومي يقرب الصراحه والله انتوا ضيوف تقال الصراحه. المهم بقى ايه، قال لك نرموها في المشرف، راحوا رموا الورية في المشرف، بس الجيران شامين ريحه مش مظبوطه، في حاجه مش مظبوطه يا جدعان. طبعا. فالجيران كلموا ام البنت، قال يا ست الحقي بنتك في حاجه مش مظبوطه. فام البنت راحت بتخبط على الباب، انا في رد يقول ايه؟ يقول مين؟ ايوه الواد ده كان معاهم. انت صاحب حنفي، انت بتخبط. انت صاحب حنفي يا عم هو ده المجرم. لا ده بندق ابن فايزة. فايزة مين؟ الجمعية. انا الجمعية. المهم بقى يا ولاد خلاص، فايه ام البنت خبطت على الباب، فالراجل قال ايه؟ قال مين؟ خلاص ام البنت قالت له انا فلانة، اللي انا ما عرفتش اسمها وما كتبوش اسمها في الجورنال. خلاص فقالت له انا فلانة، ففتح الراجل اتوتر كده، فسالته يا ابني هو بنتي في عندك؟ لا يا بنت يا ستي انا بنتك بقالي شهر ما شفتهاش. فام الولية شكت في حاجة غلط خلاص ومشيت. الراجل بقى ايه توتر بقى هيعمل ايه؟ جاي بقى لمم الحاجة بقى ومنضف بقى بجاب بقى كل المطهرات اللي كانت في السوبر ماركت ساعتها. وديتول بقى ديتول يا ابني بقول لك سنة 28 كان في ديتول، انت بتستقل بقى على المشاهد، انا مش هجيبك معايا تاني. خلاص. خلاص بقى يا عم بقى سيبنا كم. كل مرة تزعلي اجيب لك الراجل اللي بيخوف ده، بص هيبرق لك والله، هتبيع على روحك بالليل. بص له كده عم زغزوغ. هيبرق لك، بخاف بتبيع على روحك بالليل الصراحة. هيعمل بقى بكام. ده ما ينفعش. ايوه كده. المهم بقى ايه، فبقى الراجل فش ملح وداب اختفى، هرب ما قالك بقى ايه. فالناس بلغوا البوليس، والبوليس جاي يتحرى لقوا في آثار دم خفيفة لسه الراجل ما ردفهاش، الراجل ما كانش واخد باله بقى، ما كانش مجرم أصيل. جابوا الراجل ومن أول قلم الراجل اعترف. الراجل في الآخر اعترف وقال أنا قطعتها عشان هي ما رضتش تسرق معايا. الراجل قطعها عشان هي ما رضتش تسرق معاه. انتوا مبرر. ايوه صاحب سبب برضه. صاحب لازم يقنع راجل عنده موقف، كانت سرقت معاه. عنده قواعد. طبعا لازم يقنع اللي انا بس اللي عندي على الترابيزه. حاضر يا عم زغزوغ. هات الثانية على الترابيزه خارج. شغال ولا لا؟ حاضر يا عم زغزوغ. ما تحكش ولا بقى الترابيزه. انتوا تعرفوه؟ ما بعرفوش. المهم يا ولاد خلاص، وفي نهاية القصة السعيدة دي اللي أتمنى ما تعجبكوش، بس رغم كده هتعملوا لي لايك خلاص، عشان أنا عمكم زغزوغ راجل عليا جمعية عند الست فايزة خلاص. ما انت تخش الجمعية. ما فايزة قاعدة اهي. فايزة اهي خلاص، عند الست فايزة في جمعية ومزنوق والله وعليا ديون، فتكتبوا لي كومنت حلو كده خلاص. نشوف الحلقات اللي فاتت عم زغزوغ. حتى قال لك اتكلم يا ابني. انا بس هقعد. روح على حاضر روح يا ابني ويشوفوا الحلقات الجديدة وشوفوا الحلقات اللي لسه بتزعل خلاص، ما حدش هيقول عليا. انا هنا نمبر 1. انا ايه؟ نمبر 1. ايوه بالظبط كده، محدش يعلي عليا. شوفوا الحلقات اللي لسه ما عملتهاش، اي حلقه ما اتعملتش خشوا اتفرجوا عليها. يلا باي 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 باي. بس انا اللي عامل باي باي يا ابني، بص مش هجيبكم عشان باي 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 باي. اقفل على عبد الله، اقفل على الكاميرا دي.